طب لحظة شوي، خلال هالسنة وشوي اللي قعدتوها شو عملتوا في حياتكم؟ شو استثمرتوا هذا الوقت اللي قعدتوه فيه؟ ما خطر لكم انه طول هالفترة اللي انتم قاعدين فيها انه ما في حدا اتصل ولا قال لكم قالوا يا فلان بدنا اياك تعال؟ شو قعدوا تعملوا؟ انه تبعتوا سيفيات؟ طب وبعدين؟ اذا انتم متوقعين انكم راح تلاقوا الوظيفة بس بحيث انه ترموا سيفياتكم وتشوفوا شو اللي حيجيكم، ما صدقوني ما راح تلاقوا شيء. هذا ما بيعني انه في شباب وشابات توفقوا ولقوا شغل على طول. بس ليش انا ما اللي يختاروني واختاروهم هم؟ شو اللي بيفرقني عنهم؟ الجواب هو انتم شو ممكن تعطوهم لهي الشركات. الحل عندي. تابعوا الحلقة لتعرفوا كيف تخلوا فترة السنوات هذه تصير عبارة عن شهر ولا أقل. Stay tuned. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم في حلقتكم الجديدة اليوم من ريفيو بالعربي. اليوم جبت لكم حلقة شيقة جدا، وأتوقع أنه هذا الموضوع شاغل بال الشباب والبنات اللي متخرجين هلا من الجامعة، بما أنه تخرجنا فهلا عم ندور على عمل، ونحن هلا في عصر الكورونا. ما في كورونا، ما تخاف، نحن ما رح نختلف بالموضوع. نحن هلا عم نمر بأزمة عمل، والناس كثير تفنشت من شغلها، والله يهونها عليهم ويعينهم. بس بنفس الوقت في ناس عم بيلاقوا شغل بأصعب الأوقات اللي نحن فيها، عم بيلاقوا شغل. طب كيف؟ وهلأ بما أنه نحن متخرجين من الجامعة، كيف ممكن نلاقي هذا الشغل؟ شو الأساليب والتولز اللي بنقدر نستخدمها لنلاقي هذا الشغل؟ لنبلش الحلقة حاب أسألكم سؤال واحد: شو كنتوا تعملوا أيام الجامعة؟ هل أنتم من الناس اللي كنتوا تشتركوا بنشاطات والأندية تبعت الجامعة؟ هل حاولتوا أنكم تقرأوا كتب غير الكتب اللي أنتم بتدرسوها في الجامعة؟ أو هل حاولتوا أنكم توسعوا حلقة العلاقات تبعتكم اللي في الجامعة وبرا الجامعة؟ هذه الأمور اللي بتخلي الواحد يعرف شو ممكن يعمل بالمستقبل. يعني إذا نحن فكرنا هلأ أنه أخذنا هذه العلاقات وأخذنا هذه المعلومات وسوينا كل هاي الشغلات، أكيد 100% رح يكون عندنا موسوعة من المعلومات اللي ممكن تساعدنا سواء في وظيفة أو في حياتنا الاجتماعية. بس لحظة شوي، أنتوا خلال هالأربع أو 5 سنين قعدتوا ما عملتوا ولا واحد من هالشغلات؟ طب كيف ممكن تتوقع تاخذوا وظيفة؟ كيف متوقع أنك تلاقي وظيفة تقول لك يا فلان تعال الوظيفة جاهزة عندك، هيها موجودة تفضل خذها؟ بس أنا ما عملت 1 2 3 4. صعب جدا، صعب. على فكرة أنا ما عم بشمل جميع التخصصات، أنا عم بحكي عن التخصصات المطلوبة دائما، اللي بنلاقيها دائما موجودة على شركات التوظيف، يعني مواقع شركات التوظيف. وحابب من الشباب والشابات الموجودين اللي توفقوا ولاقوا شغل على طول بعد الجامعة إنه يكتبوا لي بالكومنتات تحت كيف لقيتوا الشغل، قديش الفترة اللي أنتوا قعدتوها بدون شغل ولقيتوها على طول، إذا أنتوا على السريع بشهر وشهرين، وشو الطرق اللي أنتوا استفدتوا منها ولقيتوا الشغل بهاي السرعة. لنعرف عن حالكم شوي، شو الهوايات اللي أنتوا كنتوا تعملوها، أو شو الشغلات اللي بتحبوا تعملوها مثلا بوقت فراغكم، أو هل اخترعتوا شغلة، هل عملتوا شغلة بحياتكم خلال الفترة اللي أنتوا قاعدين فيها. يعني مثلا أنا خلال فترة 90 يوم تعلمت لغة جديدة الإسباني على برنامج اسمه ديلينجو. بنفس الوقت قرأت 6 كتب في مجالات كثير مختلفة وراح أعمل عنها ريفيو. وزي ما شايفين هلأ عملت قناتي على اليوتيوب، نزلت كم من حلقة، ومن قبل كم سنة عملت ريفيو على واحدة من المنتجات اللي جابت لي أكثر من 33,000 مشاهدة، ولهلأ كل يوم عم بيجي المشاهدات عليها. فشو اللي عم تستنوه؟ شو عم تعملوا بحياتكم؟ إذا عندكم موهبة وشغف في شغلة معينة استغلوها. يعني مثلا إذا أنتم من الأشخاص اللي بتلحنوا وبتعزفوا أغاني، اعملوا فيديوهات ونزلوها. وبنفس الوقت إذا أنتم من الأشخاص اللي بتحبوا تعملوا إشي بالبزنس، ادخلوا على مواقع الفريلانس واشتغلوا فريلانسر ومنه بتطلعوا أجر. أو أنتم من الناس اللي بتعملوا ديزاينات ومجسمات لشغلات معينة، اعملوا موقع ونزلوها عليها. اللي بحاول أحكي لكم إياه إنه ما تستنوا وظيفة، اعملوا إشي لحياتكم، كونوا من رواد الأعمال. هلا ممكن تقولوا إنه الموضوع متناقض، إنه أنت عم تحكي على وظيفة بنفس الوقت إنه عم تشجعنا نكون من رواد الأعمال.
ليش ما تاخذوا الموضوع انه ان بارلل، موازي، ريفيو بالعربي سوري، انه يكون موازي للموضوع، انه بنفس الوقت انه انا عم بقدم على شغل وعم بدور على شغل، بنفس الوقت اني احاول اكسب شغله من حياتي، احاول اكسب شغله جديده في حياتي، اعمل بزنس. حتى لو الموضوع فشل، ما في انسان بفشل، التجربه اللي هي اللي بتفشل. وهي التجربه اللي عن جد بتعلمكم كيف توقفوا على اجريكم مره ثانيه، وتعرفوا الصح من الغلط، وبنفس الوقت تعرفوا شو تسووا في حياتكم انكم تتفادوا هذه الاخطاء في المستقبل. طيب رح تسالوني امجد من وين نبلش او كيف نبلش؟ لا اعطيكم مثال. اذا انتم مهندسين كمبيوتر وحاولتوا تدخلوا في هذا المجال، اتعلموا او اعرفوا شو اللغات الموجوده اللي بتساعد في برمجه المعالج على اساس انه يخفف الضغط منه. طيب ما تاخذوا كورس؟ ليش ما تاخذوا كورس جديد اللي بيساعدكم على اساس انه تعرفوا شو هاللغات الموجوده؟ في كثير من المواقع الموجوده اللي بتساعدكم انه تاخذوا شهادات في برمجه معينه او لغه معينه اللي بتخص الكمبيوتر، بنفس الوقت تساعدكم انه تضيف على رصيد السي في تبعكم انه والله فلان ولا فلانه بيعرف لغه اكس واي وزد. هذا بحمس الشركات انه يتعرفوا على هذا الشخص ويقولوا انه هذا الشخص المناسب للشركه، وخلينا نوظفه بدون اي تريننج ويدخل على الشركه وعلى طول يتوكل على الله ويستلم المشروع. في مواقع كثيره زي ادكس، كورسيرا، فيوتشر ليرن او الانديا. هدول المواقع اللي حاطوا لكم الروابط تبعتهم في صندوق الديسكربشن تحت، اللي تعطيكم كورسات سواء مجانيه او فيكم تدفعوا عشان تاخذوا الشهاده من عندهم. فليش ما تاخذوا شهاده اللي تعزز من قوه الشهاده تبعتكم الحاليه، وبنفس الوقت بما انكم متخرجين يعرفوا انه والله فلان او فلانه اعطوا وعملوا جهد كثير كبير انه يعرفوا شو اخر الكورسات الموجوده، وانه طوروا من حالهم خلال الفتره بعد التخرج او من خلال الجامعه. لنحكي في النقطه الثانيه اللي هي كالتالي: قسم الوظيفه اللي في الجامعه وينه عندكم؟ ليش ما رحتوا سالتوهم انه دقوا الباب عليهم، مرحبا كيف حالكم، والله هاي السي في تبعي شوفوا لي اياه، ولا عندكم تدريب فينا اتدرب، ولا عندكم شركه فينا اتواصل معاها واقدر الاقي شغل عن طريقكم. هاي واحدة من أهم الشغلات اللي في الجامعة اللي لازم تعملوها، لأنه أغلب الجامعات فيها ملحق لطلب الخريجين اللي بيساعدوهم على أساس إنه يلاقوا شغل. فهاي واحدة من الشغلات المهمة اللي لازم تعملوها كخريجين. النقطة الثالثة اللي حابب أحكي فيها إنه إذا أنتم جايين من عيلة مثلا عندها بزنس أو فاميلي بزنس والوضع ما شاء الله عليه ممتاز وحابب تدخلوا في هذا المجال، ولكن مجالكم كليا مختلف عن اللي هم بيشتغلوه، بالعكس اقتنصوا هذه الفرصة، خذوا هالفرصة واستغلوها انه تتعلموا كيف تحتكوا من العالم، كيف تعرفوا الدنيا ماشية. هاي النقطة كثير مهمة، لانه في المستقبل لما يجي او تيجي الشركة تبعت الريكروتينج تقول والله بدنا نعرف عن فلان، تشوف انه والله اشتغلتوا في شركة حتى ما كانت كليا في مجالكم، انه انتم هذا الوقت اللي قضيتوه من وقت ما تخرجتوا من الجامعة لحتى ما اجتكم هذه الوظيفة عملتوا اشي بحياتكم. فهاي النقطة كثير مهمة، فأتمنى انكم تستغلوها. بلاش الفاميلي بزنس، ما حابين تدخلوا بمواضيع العيلة وحابين انتم تعملوا شغلة لكم، فيكم تعملوا تكونوا فريلانسر. مواقع زي أبورك، فريلانسر، فايفر، هذول مواقع اللي بتساعدكم واللي بتخليكم انكم تكونوا مبدعين في الشغله اللي بتعملوها. يعني مثلا في شخص بيكون عارض مشروع معين على الموقع هذا، ما عليكم الا تاخذوا المشروع وتشوفوا شو هو، تتواصلوا معه وتاخذوا الاجر اللي بناسبكم، اللي انتم عارفين انه ممكن مثلا شغله ب $100 ولا شغله ب $500 ممكن توصل الافات الدولارات على فكره. فليش لا؟ استغلوا هاي الفرصه. لما انتم تاخذوا هاي المشاريع رح تعملوا بورتفوليو كثير حلو، ولما تيجي هاي الشركة اللي بدها توظفكم تقول والله اشتغلت على هذا المشروع، اشتغلت على هذا المشروع. فبالعكس هذا كثير حلو وكثير رح يناسبكم، ورح تلاقوا انه هاي الفرصة وهذه الخبرة ما ممكن تلاقوها بمحل تاني. فتشيك ات اوت، اللينكات تحت على الديسكربشن. ولنفترض انه ما بدكم كل هذا وحابين تعملوا البزنس تبعكم. طيب الوقت اللي انتوا قعدتوا فيه، قرأتوا كتب اللي بتساعدكم انه تعرفوا كيف تعملوا هذا البزنس، قرأتوا انه
كيف ممكن ابلش هذا البزنس، اعرف شوي عن المحاسبه، اعرف شوي عن المشروع. هاي ان شاء الله لو حتى كان مشروع انه تعملوا محاشي بالبيت. خلصت العشاء؟ سوري بس بدي اتعشى، يعني عم بعمل لكم الحلقه فما علينا. فهمتوا قصدي؟ في بزنس كثير فيكم تعملوها، زي تدخل على المواقع زي السوشيال ميديا، سناب شات، انستغرام، فيسبوك، وتحطوا الاكونت تبعكم وتحطوا البزنس هناك وتعملوا مصاري منه عبر الاعلانات او البوستات اللي انتم بتعرضوها. بنفس الوقت فيكم تعملوا موقع، مثل على موقع زي ويكس، اي بيج، بلو هوست، كل الروابط اللي خلي لكم اياها تحت. ادخلوا شوفوا واعملوا موقع واعملوا هذا البزنس تبعكم. مو تقعدوا طول السنه وتصيروا زي اخواني واخواتي المتخرجين من الثانويه. بدي اوجه لكم كلمه مخصوصه لكم. عندكم 4 ولا 5 سنين لازم تركزوا فيهم. هال4 و5 سنين انتم رح تدخلوا في تخصص رح يعجبكم ورح تحبوه كثير، واتمنى انكم تبدعوا فيه ويكون عندكم شغف لهذا الموضوع. بس نصيحة، لا تقضوا حياتكم كلها في الدراسة. يعني أنا ما بقولكم إنه ما تدرسوا وخلاص، يعني لا، أنا عم بحكي لكم إنه من ناحية النشاطات والأعمال التطوعية اللي في الجامعة، روحوا خذوا هذه الخبرة، اتعلموا كيف تحتكوا مع العالم، اتعلموا إنه مثلا في نشاط معين في الجامعة شاركوا فيه، اتعلموا إنه في تجمع معين للجامعة وروحوا لهذا التجمع، اتعلموا كيف تحتكوا مع الناس، اتعلموا كيف الدنيا ماشية. وبنفس الوقت في مجالكم وتخصصكم، لما انتم حابين تدرسوا في شغلة معينة لازم تكونوا مبدعين فيه. بحب احكي لكم شغلة واحدة من اصدقائي في مجال الموارد البشرية، بيقولوا لي اذا الشخص او الطالب او الطالبة ما كانوا مشتركين ولا جريئين في الكلام ونايمين وما مهتمين بس دراسة زي الروبوت، نحن ما بدنا هذا الشخص. فعلا ما بحبوا هيك أشخاص، بحبوا شخص متحدث، شخص متكلم، شخص بيفهم في الشغل، شخص بحث وتعلم ودخل كورسات، وبنفس الوقت عمل أنشطة معينة، شارك في كثير مجالات في الجامعة، حتى لو كان برا الجامعة، حتى لو كان بارت تايم، عمل اشتغل مثلا في قهوة، اشتغل في مطعم. طبعا هون يعني في الإمارات صعب، يعني مش بهالسهولة، بس اللي بقول لكم اياه في بلدان تانية عادي انك تشتغل بعد الدوام، وكثير من الشباب والشابات اللي في الجامعة بيشتغلوا بعد الدوام، دوام الكلية يعني. اللي بحب اوصل لكم اياه انه لازم تكونوا مهتمين في الشغلة اللي انتم متخصصين فيها. يعني بنفس الوقت الأنشطة على جنب، ولكن المادة على جنب. المادة بدي أعرف أنا خلال 4 سنين اللي قدام شو ممكن يطلع في تطورات فيها، لما أوصل للسنة الرابعة أكون والله عارف إنه هاي التكنولوجيا الموجودة أو هذه المنظومة موجودة، ففيني أدخل مباشرة على العمل تبعي، ورح ياخذوني الشركات ورح تاخذني الشركات إنه والله أنا جاهز لأن أنا بعرف X Y Z. فأتمنى منكم إنكم ما تضيعوا وقتكم، ومش بس طول الوقت في الدراسة، لا، اتعلموا الشغلات اللي انتم عندكم شغف فيها، تعلموا لكم هواية، اعملوا لكم شغلات كثير في حياتكم، واسألوا مجرب. لأنه كثير من الشباب والشابات اللي هلا عم بيعانوا بالجامعات وصلوا لآخر السنة وصاروا يقولوا يا ريت تعملنا ويا ريت سوينا، لأنه راحت علينا السنوات الجامعة بس ما عملنا شيء في حياتنا. فأتمنى هاي الرسالة تكون محفزة لكم إنه عن جد تعملوا شغلة في حياتكم في الجامعة ولا المستقبل. وبالنسبة لأخواني وأخواتي اللي اشتغلوا وطلعوا من الجامعة واشتغلوا وطلعوا ونحن بهذه الفترة إنه ما عم بيلاقوا شغل، طب شو يعملوا؟ هاي رح خلي لكم إياها في حلقة تانية إن شاء الله. الحلقة الثانية رح يكون فيها تاكتكس بيستخدموها الريكروترز ليلاقوا هاي الأشخاص ويلاقوا إنه هل هو هذا الشخص المناسب إنه للوظيفة اللي نحن عارضينها. فتابعوني واعملوا سبسكرايب للقناة. حابب أشكر كل من ساهم في المشروع تبعي هذا، وكل من دعمني في الفيديو اللي عملته اليوم والمعلومات اللي أعطيتوني إياها. بتشكركم كثير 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 كثير، ويا ريت إذا عندكم أي أسئلة حطوا أسئلتكم في الكومنتات، راح أجاوب عليكم، فدونت وري. كان معكم أمجد المؤقت، تيك كير ومع السلامة.